والآن مع كلمة معالي الدكتور البقاعي، أهلا وسهلا بيك، وهو عالم مصر في العصر الحديث، عالم الوطن العربي في العصر الحديث، وكما سمي من قبل أحمد زويل مصر. أهلا بيك. أهلا بيك، سعيد بحضرتك. أهلا وسهلا بيك. أهلا بيك. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على نبينا محمد الأمين، وعليكم جميعا وأهلا بكم أجمعين، أصحاب المعالي، أصحاب السعادة، أصحاب العطوفة، كل باسمه، الأخوات والإخوة الحضور. الشكر مقدما للدكتور صبحي الذي جمع الوطن العربي والأمة العربية في هذا المجمع الطيب، وشرفني أن أكون بينكم وأقوم برعاية هذا المؤتمر الذي يعتبر فريدا من نوعه. كما أسلف وسبقني بعض الإخوان أنه عادة تعمل المؤتمرات في أمور سواء مدنية أو خارج هذا الإطار تماما، فتشرفنا بوجودنا بينكم. وأنا قصدت أن أقدم الفيديو التقديمي أو البانوراما عن جزء بسيط مما نقوم به، حتى إذا كان لدى أحدكم أي استفسار أو أي سؤال إحنا جاهزين تحت أمره تماما. فنتحدث عن ما نسميه أو أسميناه هندسة الجسد بين قوسين العلاج باليد. هي علاج الحالات التي توقفت عنها كل الطرق الأخرى، والحالات اللي حصل لها تقرير لا علاج لا شفاء. أثبتنا، وهذا معروف، أن الله هو الشافي والمعافي، وما نحن إلا سبب في ذلك. فكانت هذه الطريقة سبب في حل هذه المشاكل على مستوى العالم. وهذه الطريقة إن فيها الآن متدربين 42 عام حتى نستمر في علاج الحالات التي ليس لها علاج. وأيضا لا أنسى أن أشكر الأخ العزيز والكبير البروفيسور الدكتور طه الدبس الذي فتح لنا أبواب الجامعة للتعامل معهم بكل الجامعات، الجامعات اللي هي الجامعة القاهرة، والدكتور عميد كلية العلوم الدكتور أيضا أحمد، وكل من ساهم في أن نكون بينكم هنا مع الفريق الدكتور صبحي أيضا، ومن حضر من الأردن، من نشام الأردن ونشام الصريح تحديدا. وسعدت جدا أن ألتقي إخواني في اتحاد الكاراتيه وأبطال الكاراتيه العالم بمصر، الكابتن والهانشي صلاح الغزالي، والكابتن أيضا الهانشي عاطف أباضة، التقيناهم بعد 35 سنة. أنا سعيد جدا بوجودكم وأني شفتكم بيننا إن شاء الله ولكم. وقد كلفت من رئيس الاتحاد الدولي رياض الشوتوكان، وأنا نائب رئيس الاتحاد بالمناسبة ورئيس بلاد الشام للكاراتيه، أن نسلم أعلى شهادات صدرت في العالم، وهي درجة 9 دان هانشي لإخواننا بالمصر، وهم من أعلى درجات العالم في رياضة الكاراتيه، وهم أيضا أبطال عالم. مرة أخرى يعني نشكر الدكتور صبحي وكل من قام على هذا الأمر ليجمعنا بأصحاب المعالي والسعادة والعطوفة، وكل سعادة أن أكون بينكم، وأشرف وأتشرف بأن أسمع أي ملاحظة تخدم الإنسان. جلالة الملك المرحوم المغفور له جلالة الملك حسين كان يقول الإنسان أغلى ما نملك، وإحنا بنقول أغلى ما يملك الإنسان صحته. ولا أنسى أنه باسم الأسرة الأردنية قيادة وشعبا وحكومة أن ننقل سلام جلالة الملك وجميع الأسرة الأردنية لكم في هذا المؤتمر تحديدا، وللشعب المصري وفخامة الرئيس السيسي، التي لا نريد أن نكرر ما قيل أنها أم الدنيا، وأن مصر من أراد أن يكون فيجب أن يكون في مصر حتى ينطلق، حتى في هذا العلم اللي بدأناه إن شاء الله. فمصر أم الدنيا، وتحيا مصر إن شاء الله، وتحيا الأمة العربية، وهي بكل حق هي قائدة الأمة العربية. والآن نرى، يعني حضرت إلى مصر قبل سنتين في أيضا مؤتمر، لكن ما رأيناه ما بعد السنتين أن هناك تطور كبير جدا على يد فخامة الرئيس السيسي، وأكيد من يقوم بعونه. وهذا دلالة على أن الشعب المصري شعب
حي ومتطور ومتجدد ومتجذر في كل الأمور الحضارية والاقتصادية والثقافية. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل أن نغادر المنصة اللي له أي استفسار عن الحالات المستعصية أو شيء، احنا تحت أمر.